لا تنسوا الإعجاب بالفيديو والاشتراك في القناة تشجيعا لنا لنستمر في نشر المزيد إن شاء الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا ومرحبا بكم جميعا، يا رب تكونوا بأحسن صحة وبأحسن حال ويسعد مساكم أينما كنتم. معاكم عطر الحياة من الدنيا الفانية، وحشتوني جدا جدا جدا. شكرا للناس اللي انضمت للقناة الجديد، أهلا ومرحبا بكم. يا رب أكون بقدر أفيدكم، ولو بفيدكم بجد يا ريت تشجعوني لده. النهارده جايه لكم بفائده جديده وحاجه جميله جدا موجوده ومتاحه طول السنه، موجوده في انحاء العالم كله، مش مقتصره على دوله معينه. النهارده جايه لكم بفوائد زي ما انتم شايفين. القرفه دي القرفه اعود، ودي لما بتكون مطحونه ممكن نستخدمها كده وممكن نستخدمها كده. بس تعالوا شويه نتعرف عن الفوائد، وكمان زي ما عودتكم بقول الفوائد اكيد كمان بقول الاضرار، علشان الانسان يكون حاطط نفسه في عين الاعتبار اذا حب يقتني او يستخدم حاجه معينه. النهارده هنتكلم عن الفائده الاولى للقرفه، وهي الوقايه بمختلف انواع مرض السرطان. ربنا يعافينا جميعا ويشفي كل مريض، لانها بكل بساطه بتمنع نمو وانتشار الخلايا السرطانيه في الجسم. ده كحاجة رئيسية أو حاجة أساسية. للأسف المرض ده منتشر على نطاق واسع وكتير جدا، فربنا يعافينا يا رب. كمان بتنظم مستوى السكر في الدم، خاصة للأشخاص الذين يعانون من مرض السكر المزمن. الناس اللي عندها سكر، فالقرفة بتعمل على تنظيم مستوى السكر في الدم. ويعني ايه سكر مزمن؟ يعني السكر ده معاهم مصاحب فترات وسنين طويلة. كمان بتقلل الكوليسترول في الدم، ودي المشكلة اللي احنا بنعاني منها، خاصة عند الناس اللي الكوليسترول عندها عالي، فدي بتعمل عملية تنظيم للكوليسترول. بتنشط الدماغ وبتحسن أداء الذاكرة للناس اللي هي بقى بتذاكر الأيام دي، طبعا في امتحانات، يا رب ينجح أولادنا جميعا. القرفة كويسة جدا للمذاكرة لأنها بتزيد كفاءة الإدراك والاستيعاب والفهم والتركيز. يعني دي حاجة احنا حاليا محتاجينها لولادنا كلنا. كمان القرفة مادة مقوية جدا أو طاردة للفطريات والبكتيريا، تعتبر المسبب الأول في الأمراض. يعني واحنا عندنا بكتيريا واحنا عندنا فطريات، القرفة إن شاء الله بتقدر إن هي تطرد كل الحاجات دي من الجسم. الناس اللي عندها مشاكل في الجهاز التنفسي، اللي عندها سعال كتير، اللي عندها انفلونزا، اللي عندها برد، اللي عندها التهاب في الحلق والحنجرة، كويس جدا ان انت تشربي كوبايه قرفه معانا، هتسهل عليكي حاجات كتير ان شاء الله. اقول لكم ازاي كمان بتعملوها. الناس اللي هي عندها بطنها فيها غازات، والغازات دي طبعا بتكون مزعجه عند البعض، كمان القرفه بتعمل تنظيم للمعده وتعمل لك عمليه غسيل كده صغيره، بتقوي الجهاز المناعي بشكل عام. يعني لو احنا اتكلمنا عن القرفة فهي فايدتها كبيرة جدا، كويسة جدا لآلام الأسنان، كويسة جدا للصداع، كويسة جدا جدا لآلام الطمس. كمان لها أضرار، طبعا لها أضرار وأضرار كبيرة. في أشخاص معينة ممنوع إن هي تشرب القرفة، ممنوع ممنوع ممنوع. أول حاجة المرأة الحامل، لأن القرفة بتعمل انقباضات في الرحم، فبالتالي بتؤدي إلى الإجهاض. عشان كده دايما يقولك الحامل ممنوع تشرب قرفة، او اللي هي نفسها تحمل ممنوع تشرب قرفة طول ما هي نفسها تحمل، عشان لو شربت قرفة القرفة هتنزل الجنين من قبل ما يتكون. كمان الناس اللي عندها قرحة في الجهاز الهضمي ما ينفعش انها كمان تستخدم القرفة، لانها تعمل لها وجع شديد جدا في القلب. الناس اللي عندها كلى، الناس اللي عندها الكلى تعبها ومريض، ممنوع كمان انها تستخدم القرفة نهائي. الناس اللي هي عندها انتفاخ في الطحال ممنوعة كمان من استخدام القرفة معانا. الناس اللي هي وزنها زايد وبتتعرض للسمنة ممنوع جدا استخدام القرفة معانا. كمان ممنوع الاطفال تشربها الصغيرة بالعمر، لان اصلا طعمها لذع شوية وحر شوية، حتى لو انتي حلتيها بالعسل فهي لدعة شوية. فانا زي ما ذكرت الحاجات اللي احنا نقدر نستخدمها، يعني لو احنا استخدمنا اعواد القرفة
لطرد السعال وعلاج البرد والانفلونزا والتهاب الحلق، فدي جميلة جدا. لو احنا استخدمناها علشان يكون عندنا تركيز، ده حاجة كويسة جدا. لو احنا خدناها كوقاية للأمراض السرطانية، فدي حاجة كويسة جدا جدا. لو احنا شربناها علشان آلام الطمس والصداع وآلام الإسنان، فدي حاجة رائعة. أتمنى زي ما بتحطوا الفوائد في عين الاعتبار، حطوا كمان الأضرار في عين الاعتبار. لازم أي حاجة احنا حابين ان احنا نقتنيها أو نستخدمها ندور على أضرارها قبل ما ندور على منافعها. يا رب أكون قدرت أفيدكم ولو بجزء بسيط. لو محتاجين حاجة معينة أو لو محتاجين طبخ وأكل، أنا عندي قناة طبخ، تقدروا تعملوا سيرش في الإنترنت واكتبوا هندية دلع جد ليا، بتنزل لكم القناة التانية اللي فيها حاجات كتير جدا مختلفة. يا رب أكون قدرت أفيدكم ولو بجزء بسيط. طريقة استخدامها ازاي؟ انت بتجيبي عود وبتنقعيه، يعني عود واحد من ده، وبتنقعيه في مية مغلية، وبعد شوية بتغطيه طبعا علشان الزيت الطياري اللي فيه ما يطيرش، وبعد شوية بتشربيها عادي جدا. طب لو انت مش عايزة تستخدمي الأعواد، معلقة قرفة تغليها على النار على كوباية مية، بتغلي كوباية المية وبتحطي القرفة تحت وبتدوبيها عليها وبتحليها بعسل النحل. مش عندك عسل النحل، عادي جدا لو استخدمتي السكر بكل سهولة بطريقة التحضير. لو بيعجبكم وصفات الفيديوهات او اي حاجة انا منزلها، ما تنسونيش باللايك وشير لكل الاصحاب، كمان الاشتراك في القناة مع تفعيل علامة الجرس. دمتم في حفظ الرحمن، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. لا تنسوا الاعجاب بالفيديو والاشتراك في القناة تشجيعا لنا لنستمر في نشر المزيد ان شاء الله.